السلام عليكم خوتي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحيحه؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم اليوم مع الشيف حمادة تيقدم لكم الجديد. اليوم râpe de poulet à la base de la pâte de tacos, sauce fromage, à la base de sauce fromage، حليب الرو. تتصاوبيه بيشاميل، كديرو فروماج ديالك كيدوب، تبدا تحركيه حتى كيدوب مزيان، كديرو فوق la pâte، كديرو laitue، شوية الخس، مطيشه، cornichons، les tomates، les oignons، بصله، تديري داكشي كامل. من بعد تديرو الفرماج، كيجي يا سلام، مزيان زوين. مرحبا بكم تعرفوا عليه، الطريقة ديالو باش كيتصاوب. من بعد نتواصل معكم في الاخر. دعمونا بال like وب j'aime لكم ديما الجديد ديالي. مرحبا بكم، نتمنى لكم تدعمونا باش يوصلكم الجديد وتعرفوا على les plats جداد. هذا les burger chicken، préparation de burger chicken، تا هو sauce tartare à la base de cornichons، les oignons، mayonnaise، كتخلطيهم تطلع sauce tartare زوينه، كتجي في les burger chicken. La préparation ديال la mise en place ديال الغدا ان شاء الله. مرحبا بكم تعرفوا علينا وتعرفوا على les plats ديالنا. كل نهار نبقى نعطيكم les plats جداد. ديروا like ودقوا الجرس يوصلكم ديما الجديد ديالي. مرحبا بكم، تواصلوا معنا ديما. مرحبا اخوتي، كما كتشوفوا دابا تنزيدوا الفرماج على داك، على laitue، على les oignons، على cornichons، على les tomates. دابا تنديرو ال poulet. Poulet تنصوتيه، après كنصوتيه من الاول المقيله ديالنا مع شوية ديال البصيله، مع شوية ديال الملحة والبزار، الربيع، الثومه. كاين اللي كيدير فيه الموطاز، كاين اللي ما بغاش بلاش، ماشي مشكل. كيتصوطا، من بعد كديري تديرو في les râpes ديالك. نتوما كتشوفوا العمليه، تفرجوا معنا حتى الاخر باش تعرفوا العملية كيفاش كتكون. نتوما كي كتشوفوا دابا تنعمرو، تنفرسيو la farce ديالنا في râpe de poulet. نتوما كتشوفوا كلشي فيه الفرماج، كلشي فيه laitue، sauce fromage ديالو، راه هي كتبان sauce fromage blanche. من بعد نبداو نروليو. هانتوما شوف الطريقة باش كيتورا، هانتوما تيجي ساهل دغيا تيتصاوب. يعجبكم ان شاء الله، نتمنى تعجبكم هاد la recette هادي ديال le râpe de poulet. معروفين فيهم le crunch، فيهم ديال ال thon، فيهم ديال viande hachée، كل واحد باش بغا تيصاوبهم على حساب شنو تشهى، شنو تيعجبو. هانتوما كي كتشوفوهم دابا. نتمنىكم تدعمونا باش ديما يوصلكم الجديد بال like ب j'aime. مرحبا بكم اخوتي، هانتوما كتشوفوا الطريقة سهلة وما سهلة. ودابا يدخلوا للفران باش يطيبوا شي شويه، يتحمروا شي شوية. هما اصلا déjà la pâte تكون déjà طايبه demi-cuisson، هانتوما كي كتشوفوها. Après غتدخل الفران يتحمروا شي شوية. هانتوما ال burger chicken حنا خدامين فيه، غاديين فيه. Burger chicken حتى هو غيتبريبارا. Déjà شفتو الفيديو ديالي، ما شافوش يرجع les vidéos ديالي القدام، ما يلقى فيه burger chicken، الطريقة باش كيتصاوب، كيفاش كيتصاوب و les sauces ديالو. هانتوما دابا غنديروهم في الطاوه، ندخلوهم للفران واحد 5 دقائق، ما واصلاش، تقريبا ما بين 5 و 4 دقائق، ومن بعد نخرجوهم. حتى هما غترجعوا les vidéos ديال القدام، déjà قدمت لكم les crunch مصاوبين وكيفاش كيخرجوا من الفران باش تعرفوا على la recette هادي زوينة، بحال بالنسبة للناس اللي تيسافروا، الناس اللي غاديين للمدرسة فعاود يشريو شي حاجة على الزنقة يشريو بحال هذا. مرحبا بكم، صاوبوا في ديورهم يديو معاهم. كنتمنىكم تدعمونا ب like ب j'aime ويوصلكم ديما الجديد ديالي. مرحبا بكم. شوف دابا غندخلوا للفران.